Bonsoir, عسلامة. Hélène. Bonsoir Bonsoir. Fatima, كيفك؟ Ça va, مرحبا بك. Anti, tu vas bien? الحمد لله ça va أنت؟ Alhamdulillah. Très الحمد bien. لله très bien. Alors là, on est en direct sur MLM Academy. Absolument. نستناو شوية جماعتنا يجيو العباد يتابعوا فينا. Bonsoir pour tout le monde ونستناوهم un tout petit peu ونبداو اللايف نتاعنا. D'accord. Donc déjà أهلا كان فما بك. شكون معانا كاين فما شكون معانا je vous propose انكم vous partagez le live هكاك ننفعوا le maximum de personnes. Surtout les parents, les personnes qui souhaitent développer leurs compétences, اللي يحبوا يتعلموا des astuces في l'éducation positive. Et c'est le moment انه on partage وننفعوا برشا عباد autour de nous. Alors, Imen, مرحبا بك شنو حنان الأحوال؟ كيفك؟ Ça va? أنت ça va؟ Tu as passé une bonne semaine, c'est bon? الحمد لله très bien. Alors لازمنا نقولوا لهم للجماهير اللي موجودين معنا ليلى اللي سي دو بور هازار اللي احنا في الغوج اليوم. C'est بالحق vrai. أنا ما في باليش assorti. نبعد. Oui, non, non, بكل. Mais c'est très bien assorti وassorti مع الأكاديمية. C'est très bien. Oui, voilà, sorti à la MLM Academy. Ben, alors, Imen, bah, on va démarrer hakika, en avance, on profite de toi et de tes connaissances, Inch'Allah, Lila. Juste pour vous mettre le cadre, هذا live عملناه suite au premier live اللي صار الجمعة اللي فاتت واللي apparemment خذا succès كبير. معناتها on a reçu plein de messages, il y avait beaucoup de partages, un nombre de vues énorme et ça fait énormément plaisir. Alhamdoulilah ya Rabbi. C'était un live من القلب للقلب وصل للقلب. تعلمنا منه فيه برشا حاجات. تعلمتنا des astuces par rapport à l'éducation ou notre comportement مع صغيراتنا. J'ai pile poil مع la rentrée scolaire. C'est pour ça le titre était la rentrée scolaire réussie pour une rentrée scolaire réussie. وما زلت المغامره متواصله حسيت باش تولي addiction الحكايه. Donc déjà je te remercie énormément pour ta générosité. Je te remercie pour la proposition de ta live هذايا et surtout pour le contenu qui paraît assez intéressant. شنو هو موضوعنا الليله ايمان؟ Oui, vraiment, moi aussi, je suis contente et je remercie les gens qui ont partagé, qui ont liké la page MLM Academy. Et les trois sont on ne s'attendait pas du tout vraiment à tout ce succès, malgré qu'on a eu beaucoup de problèmes techniques, mais quand même, l'énergie était là, le partage était là. Alhamdoulilah ya Rabbi. Donc, نحب نبدا انا par rapport à toute cette Oui, aventure, comment elle a commencé. C'est une aventure que je suis en train de faire حاجه جديده. انا عمري ما عملت دي ديريكت، عمري ما عملت دي لايف. الحقيقه je suis dans mon cabinet, je travaille avec les familles et ce qui m'a amené à justement حكيت مع les managers de MLM Academy par rapport à ce que je veux avancer, ce que je veux donner. اليوم suite à 5 ans d'accompagnement dans des familles, et des adolescents, des enfants, des mamans, des papas, في l'éducation des enfants. قلت لهم اللي جي remarqué اللي الخدمة تكون أسهل وأنجع وأنفع للبارents. وذاك علاش خاطر الصغار نحبوا لنكرهم هما ورقة بيضاء، معناها يجيو dans un environnement تعطيهم انت les outils من الصغرى pour développer tout ce qui est la confiance en soi, l'estime, pour leur donner les outils. خير ملي tu les surprotèges et tu les assistes. ومن غادي كنطلق idée نتاع les webinaires et les ateliers pour des sujets qui intéressent les gens. وبالطبيعه on profite مع الافاد نتاع لا رونتري العباد وفاو من الفاكونس وفينا زيد ان شاء الله يا ربي من الكورونا باش نرجعوا فريمون عائلتنا ونركزوا على صغيراتنا pour leur donner le meilleur باش pour une famille heureuse. Donc Inch'Allah. pour vraiment une ambiance bélia في الدار, une année scolaire كامله réussie, etc. Donc là اليوم قلنا باش نحكيو على les techniques d'apprentissage en général.
comment amener l'enfant à être autonome, dans les jupons de la maman, le papa, le prof, qui est à l'étude, bien sûr, Oui. etc. Donc, c'était ça l'idée à ce sujet. Ben, très bien, donc si j'ai bien compris, mais aujourd'hui le cœur de notre sujet c'est l'apprentissage ou les techniques d'apprentissage. وهنا يخطر على بالي سؤال اللي أنا en tant que maman نسأله comment créer le désir chez mon enfant انت كي تقول لي ولدك معناتها ما يكونش dépendant d'un professeur ولا étude ولا l'enseignant ولا les parents نتاعو كيفاش نجم نخلق عنده الرغبه باش انه يقرا ولا باش يريفز ولا باش يعمل على روحه comment créer ce désir خاطر pour moi c'est très important معناتها انت تعرف احنا en tant que formateur et coach معناتها on accompagne عباد des adultes نقولوا l'adulte a besoin d'une motivation pour apprendre donc نخدموا على الconnexion émotionnelle on essaye de créer quelle envie عنده mais la question là on parle des enfants عنا رونتري برشا صغيرات ما يحبوش القرايه à cause de tout l'historique اللي مربوط ولا les expériences اللي مربوطين les expériences الخايبين اللي مربوطين بالقرايه ولا la relation الخايبه بين l'enfant et ses parents pendant القرايه donc كيفاش انا je peux créer l'envie chez mon enfant créer le désir عند الصغير باش يقرا ولا باش يتعلم ولا باش يعمل على روحه comment excellente question à mener le sujet chez Saïs. Les piliers de la réponse. Vraiment, les outils de la réponse. On est dans le diagnostic. Malheureusement, la relation avec l'homme ou أولادها ولا البو أولاده امشي أقرأ مشيت تقرأ اش عملتوا في القراية عندك شي دروس إجا نعاونك صحيح كلمة إجا نعاونك أنا يلزمني نعاونه في دروس وما كانش ما يفهمش كيفاش يفهمها الصغير كلمة إجا نعاونك حسب رأيك أنت اللي هو il n'est pas capable peut-être tout simplement d'accord يقراها بالانكونسيون نتاعو راك ميكس تنجم وحدك سي تري ديفيسيل اللي تقراو فيه إجا نقريك ولا إجا نفهمك alors que كي نفهموا هذايا بركة اللي هو le parent il doit se détacher شنو معناها se détacher على خاطر أنا j'observe des parents qui se détachent de toute façon يتغلبوا à 12, 13, 14 ans ça y est طبعا قراية ويدخل اسم الفاعل واسم المفعول به ولو ماث se complique والفيزيك يدخل جديد ولي parents ما عادش يتابعوا et là ils ne peuvent pas lever cette assistance, donc ils amènent le cours particulier, etc. Parce que c'est trop tard. L'enfant stens de l'assistance ou stens اللي هو صغير اللي هو ما ينجمش وحده. Alors que وقت اللي les parents نسيو الصغار هذيك الخدمه ابار خدمه لي بارون وعلاش ديما نقول لي بارون خاطر لي بارون هو العنصر الوحيد اللي يصاحب الطفل من اللي هو عمره صفر للي عمره اللي يوفى لابرونتيساج نتاعو اسي يتبدلوا المكتب يتبدل الصحاب يتبدل الانفيرونمون يتبدل الدار يتبدل كل شيء نجم يتبدل باغ كونطخ لي بارون يسمعوا توجور لا وقت اللي لو بارون يقتنع ينجم يعمل باغ لي في ميغوار يعطي لصغيرو سو سونتيمون لا دونك انا اليوم باش نحاول نفسر لكم rien que cette astuce là اللي la difficulté نتاع اللي تصير ما بين سنه اولى ابتدائي وسنه ثانيه بالنسبه لصغير عمره 6 سنين هي بيدها لو ميم نيفو دو ديفيكولتي نتاع واحد في السيزيام كيفاش تصاب هي 3 اني سكوندير للباك شنو معناها les scientifiques ils sont d'accord tous les scientifiques sont d'accord que من اصعب les apprentissages اللي تعلمهم الانسان هو الكلام
والمشي والكتيبه. D'accord. فما شي واحد ما ينجمش يكتب. Ah non, pas oui. لا ينجم bien sûr. Oui. كي واحد سي ولا ادولت ولا يكتبوا كيفاش صارت الكتيبه ديك. À force de concentration, de répétition, تشد حرف البي بي مرات تكتبوا تحت السطر مرات تكتبوا فوق السطر etc. فما une difficulté ولا difficulté هذيك تتنحى باش بالentraînement, de la répétition etc. نتاع الصغير. Il est accompagné classe pour acquérir cette compétence اللي هو باش يولي يكتب. Oui. أول حاجة شنو يصير احنا لا نحبوه من التحضيري ولا من الروضة يبدا يكتب. نحبوه يتعلم alors que هو فما un processus normal qui va l'amener avec des difficultés à acquérir des compétences. D'accord. Donc هذايا سامحني إيمان. Alors, donc, c'est un message, peut-être, c'est un message indirect, je le comprends peut-être, nous, les enfants, les parents, اللي يبدا مزروب باش يدخل ولاده بكري ولا باش يفرص ولده انه يقرا والا يبدا يجري هو سي معناتها وصل للتحضيري لازم يعرف حروف الكل كلمات الكل معناتها لو ستريس اللي يركبوا البارون لروحه وللانفون نتاعو alors que c'est pas le moment, c'est ça? Femme cette partie, oui, c'est ça. En grande partie, c'est ça. D'accord. يشدوهم حتى في انا نعرفهم انا لي بارون يشدوهم حتى في السلاعه يقريوهم يشدوهم وقت الكورونا معناها وقت اللي لو ريتم الكل سي رالونتي اون ا بري ان كونت سا معناها في لي زيكزامان كل شيء اللي يقعدوا يقراوا ويقريو فيهم صبيح وليد اتسيتيرا تو سا خاطر احنا ما نؤمنوش بالقدرات نتاع صغيرنا. Alors que اليوم البحوث العلميه elle a montré les enfants sont intelligents. C'est vrai qu'il y a plusieurs types d'intelligence. J'invite tous nos spectateurs à يدخلوا les types d'intelligence. Et malheureusement, في le système éducatif نتاعنا نبجلوا كان un ou deux types d'intelligence logico-mathématique alors que العباد معناها دوك اللي يوصلوا للدبلوم في الاخر يوصلوا للدبلوم في السيستم éducatif alors que les gens qui réussissent leur vie ينميوا برشا des types d'intelligence ينميوا l'intelligence émotionnelle spatiale intrapersonnelle interpersonnelle ينميوا حاجات قدرات تنجم تكون يدويه تنجم تكون فكريه وهذوك العباد اللي ينجحوا معناها مش كان لي كومبيتونس اللي نقراهم في المكتب. انا سكو جو بو امني توا لي بارون اللي هما ils se détachent un peu من صغارهم من قرايه صغارهم باش يعطي مي en même temps يعطيو الثقه في الصغير اللي هو ينجم. علاش وهنا لاستوس لو سكري السر هو هوني السر وقت اللي انت تؤمن اللي هو ينجم وحده ما خلطش اليوم يخلط غدوه يخلط الجمعه الجايه ما فهمتش الدرس اليوم ينجم وحده يلوج على المعلومه يلقاها وحده. قولي انت كيفاش في منظومه اللي صغار الكل عندها ام تقري فيه الاخرى عندها ايتود يقري فيها المعلم اليوم يمكن ساعات ما يعطيش كل شيء ما ادري انا هذا جو ني كخوا با بالكل خاطر المعلمين نتاعنا مربوطين بان بروغرام ويعاودوا ان سيغتان نومبر دو فوا اكسيتيرا. نقول لك انا وقت اللي انت تؤمن اللي هو ينجم توري تعطيه كي انت تفركس على المعلومه توريه توريه كيفاش يركز على المعلومه يلقاها ويكسر راسه ويفهم وحده. وقت اللي يستانس الصغير اللي ما وراهش حتى حد باش يتلفت باش يلوج على المعلومه tu es capable tu es assez intelligent de la trouver. دونك لهنا يولي هو يؤمن بقدراته وتقول له نجم تقول له خاطر انا جاوني هالصعوبات هذيا من عند برشا صغار ومن عند برشا والدين. يجيك صغير يرجع وجوده ماما يقول لك كان انا نقرا بالطريقه هذه كان انا انت ما تعاونيش دونك جو في با ياريفي. دونك انت داكور بيان سور
c'est le concept de la comparaison. معناتها يقارن روحه بغيره ويقارن روحه بالانتوراج اللي هو فيه. نعطيك D'accord. مثلا ان اكزامبل. انا اليوم مالوغوزمون نلقى في امي سنه اولى وثانيه وثالثه ورابعه، الامهات ولهنا معناها نحكي مع الامهات ديريكتومون، تجي مثلا ملف يعطيو ملف نتاع بحث لصغارهم سنه ثانيه وسنه ثالثه، تجي الام تولي كونكورونس، تولي منافسه ما بين الامهات. امام هوم ورك الامهات هذايا، شكون الام اللي عملت احسن ملف؟ كيما كراسه المحفوظات، كيما ناخذ ليكزامبل تاع كراسه المحفوظات، شكون اللي قاعد يعمل في لي ديسان على كراسه المحفوظات؟ اسكو سي لانفون qui illustre l'image relative à la récitation ou à le poème, ou est-ce que la maman هي اللي تبتكر صورة باش تعمل الهوم ورك نتاع ولدها؟ Donc c'est généralement ce sont les mamans ou les parents, disons en termes généraux. كيفاش انا باش نمشي ضد التيار، وكيفاش مشيت انا ضد التيار وصلت لدي ريزولتا merveilleux avec beaucoup d'enfants que j'ai accompagnés et beaucoup de mamans. Alors نجي نقولها انا بنتي ولا ولدي اللي عمره 7 سنين، خاطر يروح صغير مقهور يقول لك انا بدايه وصورت وكتبت 4 كلمات وياخذ اون تري موفيز نوت، وياخذ اون تري موفيز نوت، والملف يتعلق في التابلو ولا في القسم نتاع الام اللي هي عندها امبريمونت لازير ولا عندها اكثر وقت تستنبط ولا عامله مخطوطين ديجيتال ولا تخدم ولا موهوبه رسامه موهوبه. انا باش نجي لبنتي ولا لولدي نجي نقول له ريت الخدمه هذه اللي خدمتها حتى كان المعلمه ما قيمتهاش. وصارت لي برشا مرات معناها تروح بنتي تبكي ولا يروح وليد اخر يبكي، يقول لي انا كي نهز الملف اللي خدمته انا بقدراتي انا حتى برافو ما قالتليش. Alors qu'elle a valorisé, elle a valorisé l'effort de homme فلان، elle a valorisé l'effort de homme فلتان. انت شنيا قيمتك؟ اجا نحطك انت وفلتان ولا انت وفلان وشوف قيمتك انت. كيسكو تو ابري؟ تعلمت كيفاش تبحث عن معلومه. بالنسبه للطفله ولا الوليد عمره 8 سنين راهو سا سي اكسيلون. قيمتك لازمها تستمدها من روحك ومن المجهود نتاعك. انا جو بونس كو سو ميساج لا سيل باس تو لي جور، اذا كان الام تشد فيه صحيح اللي قيمتك يا ولدي ولا يا بنتي راك تستمدوا من روحك، خاطر روحك هي اللي ديما معاك. خير من تستمدوا من المعلمه ولا من الانسان الاخر ولا من غيرك، هذاك اللي باش تطوروا، خاطر انت ما عندك قدره كان على تطوير مجهودك انت. ما عندكش عامله دكتوراه في درشنا وعامله فورماسيون ان ماركتينغ ديجيتال وعامله ديزاين جرافيك، كان نحط باش نخدموا انا الملف ده نشوف شنو نجيب طايح على امي تصورك الكل. Pour l'intérêt de nos enfants. لما الصغير راهو يفهم. نقول ونعاود احكيو مع صغاركم كأنه انا ادولت، احكيو معاهم بالاقناع. باش انت انا جو تو فالوريز، انت تو فالوريز روحك بارابور للمجهود. اجا يولي الصغير عنده هكا البوصله هذيك اللي هو يديروا هذا محفوظات يصور هو ان شيما يتطور يولي يحب يغلب. صحيح. انا شفت صغار ولاو يتنافسوا مع امات صحابهم. ولا يقولوا لاماتهم علمني كيفاش نصور بالاورديناتور، علمني كيفاش ندخل على جوجل، علمني كيفاش لي زيماج. وحتى هناك يقولوا اسمع لي زيماج لوج عليهم بالانجلي، خاطر بالانجلي منك تنمي له المهارات نتاعو بالانجلي. صحيح. وان ميم طون تقول له كي تلوج راك بالانجلي عندك اون بانك دو دوني اكبر، تلقاه هو عنده الشغف وهو صغير باش يلوج، باش يولي يتنافس مع ام فلان ويحب يغلب ام فلان، ما عادش يلعبوا في جمله واحده. دونك هنا ايمان
انديريكتومون ننميو برشا مهارات، نعاونوا الصغير انه ينمي برشا مهارات عنده، منها الثقه في النفس، انه يكتسب ثقه في روحه، انه يتعلم لانديبوندونس، ما يكونش ديبوندون من والديه، ديبوندون من حد اخر، انه عنده انفي وفولونتي انه يقدم، انه يكون بلو كرياتيف، انه يلوج على المعلومه. معناتها شوف انت كي تستغنى على دور اكل بروتيكتور باش تحمي صغيرك ولا تحبوا ياخذ نوت باهيه، وتبعد تنحي الكاسكيت هذيك وتبعد من الدور هذيك، شوف قداش تعطيه من اوبورتونيتي. الوغ كو انت كي تجي تصور له ولا تعمل له درس نتاعو، يبقى حرمته من الدروس اللي باش يتعلمها. وهنا جي فولو انترفينير ايمان، على خاطر انا عندي ليكزومبل تيب. معناتها انا هنا نحكي على ليكزومبل دو ما في. انا بنتي عندها يمكن اخي بكراسه محفوظات في العالم بارابور او كراس المحفوظات نتاع لي بارون الاخرين، كيما قلت انت كراس المحفوظات نتاع لي بارون الاخرين. Et je suis tellement fière d'elle, tellement je lui dis tu dois être fière de toi. اللي تعلمتها من ايمان جزيري. ايمان جزيري قالت لي ما عادش تقول je suis fière de toi على خاطر تقعد ديبوندونت منك، هي elle doit être fière d'elle. هكا ايمان ولا هذا الميساج جديد. Et du coup, par rapport à l'enfant, pas par rapport à nous. داكور. دونك هذه حكايه المحفوظات وكل زاده سي ان ميساج، خاطر بالحق لازمنا نقفوا عليها الحكايه هذه ان بتي بو، باش نبعثوا ميساج للي زونسينيون. للي زونسينيون شنو نجموا نقولوا لهم يا ايمان؟ جست هكا مرور الكرام نقولوا لي زونسينيون بارابور لحكايه لي نوت. Il faut pas généraliser. اي بيان سور on ne généralise jamais بالطبيعه. Il faut pas généraliser. ثاني حاجة bravo à tous les enseignants qui font beaucoup d'efforts. هما بيتهم أنا جيزو أنا نشوف معلمات، نحكي ساعات مع معلمات مع بنتي معناها ولا تاع أولاد ناس آخرين، تقول لي والله بنتك الوحيدة، وهذايا ماذا بيك طبقوا معايا. والله المعلمة مرة مشيت قابلتها خاطر بنتي مرضت، خاطر أنا ما نقابلش معلمين. قالت لي والله بنتك الوحيدة في القسم اللي تسأل وتقول ما فهمتش. وي زعما علاش حنان؟ معاملة على روحها جو بونس. تعرف ليه؟ elle ne va pas trouver la réponse chez sa maman, donc elle doit avoir la réponse de chez la maîtresse. Excellente réponse. C'est vraiment ça. صغار اليوم malheureusement tellement عارف روحه اللي هو باش يروح للدار باش تعاود المعبوكه نتاع القرايه ونتاع ليتود ونتاع هيك راسك شنو قريت وتنقريك، شنو يصير له ان كلاس؟ il se met en mode off، يحط هنا off باش يرتاح، خاطر يعرف الستة نتاع العشيه غبلات. الوغ كو هو الستة نتاع العشيه نورمالمون يمشي يعمل سبور، يدخل يطيب حاجه، يلم بيته، يغسل حوايجه، ينظف بدنه، يشيخ، يتفرهد، يلعب في الحومه. هذا نورمالمون صغير بعد القرايه شنو يعمل؟ هو احنا صغار ولاو يروحوا يقعدوا يقراوا، معناها يعرف روحه باش يروح يقعد يقرا. دونك في القسم ما يسالش، تو يسال بروف ليتود ويسال ماما ولا يسال بابا. وقت انت صغير تبرمجوا من الاول اللي هو كي باش يروح باش يلعب ولا باش يعيش لا في ان فامي ولا باش يعيش لو بارتاج، يولي في القسم بارادوكسالمون يحب ياخذ لو ماكسيموم، خاطر ما عندوش فرصه اخرى تستنى فيه باش ياخذ حاجه. دونك كي ما يفهمش يقول راني ما فهمتش توا فسروا هذه باش ما نتعدى الا ما نفهم. D'accord, très bien. Aussi c'est une astuce très importante، mais هذايا ما يوصل لها الصغير الا ما يتشبع بها الكبير، الا ما يتشبع بها الولي. وقت اللي الولي يتشبع بالفكره هذيا اللي في الدار مانيش باش نعاونك ومانيش باش نقريك، وقتها يولي يقول لصغيرو راك في الدار باش تروح تفضل، معناتها tu vas participer à la vie de famille، باش نعيشوا دي مومون دو بونور، باش تقرا. دونك يولي يتبرمج في القسم ياخذ الماكسيموم. D'accord, très bien, très bonne réflexion. خاطر المعلمين راهو بالحق انا حكيت مع برشا معلمين معناها يبداو الشابيتر اليوم، يبداو اليوم سي في الدار يتخدم
اي الوغ هو يبداه اليوم باش يعاودوا غدوه، باش يعاودوا الجمعه الجايه، باش يعملوا عليه تمارين، معناها قاعدين يعملوا في مجهودهم حسب الواحد. مي لي بارون يحبوا توا تو سويت كن فيكون. اي صحيح معناها صحيح. معناها المسؤوليه مشتركه راهو حنان. D'accord, très bien, Imen. بهذايا c'est par rapport رجعنا معناتها الموضوع المهم برشا au cœur du coaching parental et des thèmes que tu proposes. حكاية dépendance des parents, dépendance de l'enfant من الوالدين نتاعهم et la dépendance نتاع les parents على les enfants نتاعهم. Donc هنا كيفاش comment peut-être كان تعطينا astuces les astuces اللي يخلينا ننجحوا باش نعملوا هاد ديتاشمون، خاطر سي با ايفيدون كيما قلت، اما بتي تابتي برشا صبر برشا خدمه. كيفاش نجم نبدا؟ كنت نجم تعطيني هكا حتى حويج نبدا بها؟ تقولي برشا خدمه، راهي برشا خدمه غير كل يوم الامات الوالدين يروحوا كل يوم عندهم دروس، هذيك برشا خدمه. باغ كون tu prends le temps باش تعلم ولدك كيفاش يحفظ، tu lui apprends une fois pour toutes. Oui. تقعد مع قاعده تعلموا تقنيات الحفظ. اليوم لي نيروسيونس et c'est ce qu'on propose dans l'atelier نتاعنا في MLM Academy technique d'apprentissage. نعلم ولدي كيفاش يحفظ. فما دي تكنيك اليوم بروفي سيانتيفيكمون كيفاش تحفظ باش يقعد عمره كامل. مش كان باش يحفظ محفوظات القرآن في البريمير، بعد يا دي ديفينيسيون يحفظهم على ظهر قلب، يا دي تيوريم لازم يحفظهم، يا دي ديمونستراسيون بلو تار لازم يحفظهم في المات عن ظهر قلب. احنا عملنا في البيولوجي معناها نحفظوا، ما نحكي لكمش قداش من بلانت وقداش من خنفوسه وقداش، دونك فما حاجات نحفظوهم عن ظهر قلب. مي اليوم احنا اون بروبوز كيفاش تقري لي بارون، كيفاش يقريو صغار، كيفاش تحفظ. كيفاش انا جاوني عباد في الباك، راهو جاوني عباد في الباك ما يعرفش يلخص، ما يعرفش يعمل فيشه. وي راهو فيغ اون فيش، راهو فيها اون ميثودولوجي تتبع. فما لي بروميي دو لا كلاس يبيعوا في الفيشات نتاعهم، يا اخي فيشه تتباع هي. وهذايا الدنيا تبدلت. احنا كلنا اللي يقراوا الكل يعرفوا اللي الفيشه سي طون ريزومي، سي تا بيرسيبسيون دو كور. انت كيفاش شريت الكور نتاعك، كيفاش تخرج فيه. احنا اليوم معناها واحد عمل فيشه نمشي نشريها انا، كي شريتها انت وين ليفور؟ ليفور كله صار في ليكريتور، فك الميموار فيزوال، سكو تو ابري دون لو كور، ليفور دو ريزومي. نلقاو صغار في الباك ما يعرفوش يلخصوا، راه خاطر كاين اسيتي وهما صغار. حد ما جا نهار نعلموا فيهم في لو سافوار، اللي لو سافوار اليوم il est à un clic، n'importe quelle information نجم تلقاها à un clic. نعلموا في صغارنا لو سافوار، نعديو معاهم برشا وقت باش ندخلوا لهم المعلومه اللي هي نهار يستحق لها اوب ينزلوا على كلمه جوجل يخرج له كل شيء. alors que je devrais lui apprendre l'esprit critique، l'esprit d'analyse، كيفاش يلوج على المعلومه. يقعد نحفظ معاه، نلقى امهات يقولوا حفظنا الدرس الفلاني والفلاني والفلاني، ان شاء الله ما يتيحلناش الدرس الفلاني. امهات يحكيوا هكا. انا من حطينا نحفظ في المحفوظات، راهو باش نعترف فينا زاد حافظه المحفوظات، اللي يحب نعرض له توا راه. تونس كامله كيفك يا حنان، تونس كامله الا من رحم ربي. انا اليوم نعطيكم فرصه بالحق، راه فرصه باش تعمل ان با اون اريير وتعلم لولدك تقنيات الحفظ خير من اللي تحفظ انت معاه. تعلم ولدك كيفاش يلخص خير من اللي تقعد تعمله في فيشات. وريت دي بارون يعملوا في فيشات في بلاصه صغار، ما كانش يبعثوا في ليتود يحط مئات للوف باش به. دونك اون سو ريتروف نعلموا صغيرنا كيفاش يخمم ليسبري كريتيك في جرة هكا المسألة الحسابية. شنو اللي ثم تطبيق في الحياة، شنو هو يصلح الحساب، شنو هو يصلح الإيقاظ، شنو هو يصلح التربية المدنية، شنو donner du sens للحاجة اللي يقراها. الصغير إذا كان ما يعرفش هو وين ماشي.
Eh bien, je vais vous étonner. اسألوا صغاركم علاش تقرا؟ اسألوا صغاركم. اللي لا rien que من اللايف هذا. علاش تقرا؟ Donc c'est un exercice الجماعة اللي يسمعوا فينا الكل قالت لكم إيمان قلنا باش نسألوا صغارنا علاش تقراو بارتاجي افيك نو لي ريبونس اللي عندهم توا صغيراتهم مازالوا فايقين بوتيت خاطر ويكاند كان ينجموا يسألوا صغيراتهم ويكتبوا لنا علاش تقرا كل واحد يسأل صغيره علاش تقرا احنا في مخنا نعرفوا علاش ولدنا نقرا اما اسكو ا بري لو طون باش نحكيو معاه علاش تقرا اسكو tu te projettes dans l'objectif ou pas. Donc, d'accord. Je suis pour فيروض نعلمه كيفاش يقرا كيفاش نقرا فيروض نقرا معاه نعلمه نقرا. Donc في عوض احنا on accompagne nos enfants في القرايه نعطيوهم لي تكنيك لي زوتي لي مويان معناتها نعمل انفستيسمون نتاع وقت وايفور باش نعلمه كيفاش يحفظ باش نعلمه كيفاش يعمل فيشه كما قلت كيفاش يعمل ريزومي كيفاش يتعلم يبوز لا كيستيون في الكلاس دونك نعطيه لي تكنيك لي زوتي اي لي مويان ونسيبو يعوم بحره كيفاش زاده ياخذ لو ماكسيموم من الدروس الخصوصيه خاطر تلقى صغيرات يروح من المكتب لا بوزوان دروس خصوصيه كيف ما ديما نقول انا اليوم التونسي ماهوش حاضر باش يوقف الدروس الخصوصيه مازلنا عندنا سيت ديبوندونس لا الوغ كو فما برشا بلدان في العالم اولادهم يقراو وينجحوا من غير حتى دروس خصوصيه مي اون زاد سامحني ايمان باش نحط روحي في بلاصه العباد اللي تسمع فينا نجم نجاوبك انا ولا لا ريفليكسيون اللي تجيني نقول لك حتى لو سيستيم سكولير تري ديفيرون احنا حبيت ولا كرهت لو سيستيم سكولير نتاعنا من اخيب لي سيستيم سكولير في العالم دونك شوي من حنا شوي مرتبط اللي تجي سي بارفيتمون داكور هذاك علاش قلت احنا اليوم من باغ كون وقت اللي انت صغيرك يولي ياخذ لو ماكسيموم في القسم وقت اللي انت تزرع فيه هالو ديزير دو دابرون باهي يولي يمشي لدروس خصوصيه مش باش يعاود الكور الكل وباش يعاود لي زيكزارسيس الكل حتى لين يجي ليكزارسيس اللي هو مش فاهم يولي ماشي باش يطلب المعلومه الاكس المعلومه الايغريك هكا النقطه اللي ما خلطش ياخذها في القسم وما عرفش يعملها وحده وما عرفش يلقاها في جوجل وما عرفش يلقاها في الكتاب وما عرفش احنا سلمنا في الكتاب سلمنا في الانترنت وسلمنا في اللي يحكي فيه المعلم الكل في القسم وقعدنا نستناو في الكور بارتيكولير اللي هو مره في الجامعه باهي ايمان سامحني باش نقص عليك على خاطر اون ا reçu plein de réponses ديجا فما انتراكسيون كبيره برشا على الباج ميرسي بوكو برشا قاعدين يكتبوا في لي كومونتير اي جي انفي دو لير كيلكو كومونتير ان فيت جي انفي دو لير تو لي كومونتير اي ميرسي بوكو العباد اللي قاعده تكتب اما باش نمشيو على الكيستيون خاطر احنا سالناهم قلنا لهم الجماعه اللي عندهم صغيراتهم بحذاهم خلي يسالوهم يقولوا لهم علاش تمشي تقرا اي نقراو شويه لي ريبونس عندنا سايمه قالت عندها سافي عمرها 5 سنين بروميير اني قالت لها pour grandir puis je ne sais pas Donc, تقرا pour grandir puis je ne sais pas. نقرا لك لي كومونتير ومن بعد عطينا انت الفيدباك نتاعك. عندنا منال قالت على خاطر نحب نتعلم. خاوله قالت 9 سنين son enfant قالت pour avoir de l'argent. هذايا فايق مليح ولدها. ومريم قالت ma fille âgée de 7 ans me dit pour grandir, avoir un bon avenir et pour avoir une culture et faire tout ce que j'aime et pour comprendre beaucoup de choses. هاجر قالت لنا على خاطر باش نجيب اعداد باهيه وتفرح بيا. ان توكا محلاهم لي ميساج ils sont trop mignons les enfants تبارك الله. يعطينا فيدباك نتاعك. ربي يفضلهم صغيرات مي tout ce que je veux dire c'est que وقت اللي انا نحكي مع ولدي مش يقعد ماما كيف ما قالت الاخرانيه اللي قلتها كيف ما قالت الاخرانيه انا برشا سمعتها سي دي ماستر معناها انا كمان قريت 14 في اليونيفرسيتي معناها نحكي ياسر مع لي ستوديون تاعي ونقول لهم علاش تقراو ديما نسالوا السؤال هذايا
اي يقول لك نوخر في l'échéance نتاع البطاله. Ben, ouais, j'ai reçu une autre réponse. L'enseignement supérieur, j'ai enseigné des étudiants في الماستر يقولوا لي M1 معناتها مازالهم عام ويتخرجوا يكملوا الماستر نتاعهم. نقول لهم علاش اخترتوا الماستر هذايا؟ يقولوا لي pour faire plaisir à nos parents على خاطر بابا على خاطر أمي معناتها بالحق jamais جاني étudiant عطاني une autre réponse à part انه pour faire plaisir لأمي وبابا والا كما قلت انت ليشيونس نتاع باش ما نخرجش بطال بالليسانس هاكا نعمل في ماستر نربح في الوقت دونك دو ريبونس اللي الحق ça n'a rien à voir avec la personne ولا طموحها ولا كارير ولا احلام ولا باسيون ولا غيره. هذا منين جاي حنين؟ هذا منين جاي؟ من l'enfance. لا جاي من لي بارون. اي معناتها ملي احنا صغار خاطر احنا عشنا اقرا لي ليا انا جيب لي ليا انا عمل لي ليا انا وقت اللي احنا نحاولوا نفرمكوا امخاخنا اللي الصغير يقرا روحه تو نوليو نتعاملوا معاه بالطريقه هذه اللي هي تقرا الروح. كان قريت كان ما قريتش مش لازم. انا سمعت حتى الله لا قريت الجمله شويه هذيك هي il faut avoir le courage de le dire et on ne peut pas le dire si on ne le pense pas. على خاطر وقت اللي واحد يقرا روحه يقرا على خاطر يحس بك الادرينالين بك لي هرمون دو بونور وقت لاكومبليسمون وقت اللي ينجح وقت اللي يعمل ان ايفور ويلقى وقت اللي يولي on valorise notre enfant par rapport à lui-même par rapport à ses accomplissements à lui. تو يولي هو يحب يقرا باش هو يولي مثقف باش هو يولي ينفع باش هو يعيش الحلم نتاعو مش باش يربي كان وليد. et ça c'est le plus durable. حتى الاخر il est durable mais مش برشا. إيمان قلبي تعبى قلبي تعبى بالحق على خاطر جو مي دي انتر لو لايف نتاع المره اللي فاتت واللايف نتاع اليوم سكون بو روتونير دو تو سا برشا حاجات اما سكون بو روتونير برينسيبالمون اللي فما توت ان ترافاي علينا احنا لي بارون علينا احنا لي ادولت اللي لازمنا نخدموا برشا على الكومبورتمون نتاعنا على مانيير دو بونسي على لاتيتود نتاعنا افيك نو زونفون سي توت ان ترافاي. Oui. فما بالبين يا حنان اللي سي اوبليغاتوار كو لي بارون ديك يتحط صغير في الكرش اوبليغاتوار باش يعملوا درا قداش من ساعه 200 ساعه 300 ساعه يكون معناها بي دي جي ولا موظف ولا على خاطر هكا الانسان اللي باش تجيبه انت للدنيا لازمك تعرف كيفاش تتعامل معاه. انت ساعات تشري لابتوب ولا تشري بي سي ولا تليفون تقرا لي فونكسيوناليتي وتقعد تتعلم تقرا الكتاب وتشوف الماكينه كيفاش تخدم ماكينه نتاع قهوه ساعات تقعد تقرا الكتالوج نتاعها كيفاش تتعامل. هذا احنا نجيبوا اولاد للدنيا وما نعملوش دي فورماسيون. لي فورماسيون هذوما نحبوا صغير يطلع ايبانوي ناجح انتربرونور عنده المبادره عنده روح الانتربرونيا يكون عنده اون في سوسيال معناها ناجحه يكون ناجح في الكوبل نتاعو نهار اخر ناجح في خدمته يترقى يزيد كرياتيف واحنا ما نعرفوش كيفاش نتعاملوا معاه. يلزمنا تقنيات صغار باش يطلع الصغير عنده ليستيم دو سوا عنده هذايا فما تقنيه اذا كان انا ما نعرفش كيفاش باش نزرع فيه ويجيوني راهو انا يجيوني 15 و 14 وقت تنبك لا كريز دو لادوليسونس وقت اللي صغيرك ما عادش يسمعك جمله ولا انت تحكي منها وهو يطلعك من غادي ويقولوا لي كيفاش نعمل وقتها باش تختار وقتها ما عندك ما تعمل مع لادوليسون تختار حتى يتعدى الكريز نتاعو يرجع بالكش يسمعك. مي انا نقول اليوم الفرصه للامهات والوالدين اللي ولادهم صغار مازالوا لازم نزرعوا فيهم هذوما التقنيات الكل يحضروا معنا في لي ويحضروا معنا في لي لايف. ايمان افكتيفمون
Effectivement, يعطيك الصحة يا إيمان وje vais rebondir على le commentaire de Soumaya. Soumaya قالت هذاك اللي ناقصنا في تونس les formations. Donc, on va répondre, Soumaya. Aujourd'hui, Hamdoullah, la formation est là. Hamdoullah, on a les outils, on a les moyens, on a des personnes qualifiées qui peuvent nous accompagner. صحيح باش تقطع رزق les formateurs ou les coachs بتاع les adultes. أما ما يسالش نضحي وحنا يا خويا ما يسالش داويونا خلي ربي وصغيراتنا خلي ما يقعدوش نهار آخر يلوجوا comment reprogrammer leur vie ولا reprogrammer leur cerveau. Du coup, نحبك إيمان تحكي لنا على كيفاش وقتاش وبار كوا كومونسي خاطر بالحق سي فرسترون انه جو ديكوفر مثلا انا ان طونك مامون بين اللايف اللي فات واللايف هذايا ساشون كو زعما نقرا ونتثقف في روحي مي فما حاجات زعزعتني الحقيقه بارابور سورتو على لا ديبوندونس نتاع صغيراتنا لينا دونك انا جي انفي دابروندر جي انفي دو ترافايي على روحي اي جي انفي ديتر اكومبانيي على خاطر ما نحبش نقعد في هذايا في السيركل فيسيو مع مي زانفون. شنو الخطوه الاولى؟ aujourd'hui MLM Academy présente voilà offre un parcours, une vision très très noble. L'enfant est au cœur de cette mission, c'est l'objectif final, un enfant épanoui. Mais c'est tout un travail qui sera fait avec des adultes. شنو هي حكايه الخدمه هذيا؟ شنو هي حكايه البروغرام هذيا؟ كنت نجم تفسره لنا وتعطينا ستيب باي ستيب première, deuxième étape, etc. et les dates surtout. Merci. Donc avec en partenariat مع MLM Academy اللي نشكرهم برشا اللي عطاوني الفرصه هذيا اللي انا باش نقرب نخدم اكثر مع لي بارون. Ce sont des ateliers كلهم de une journée. Donc une journée, le parent يجي يخرج من الدار يسكر تليفونه يدخل dans une ambiance de partage avec une dizaine de parents il faut donc avec des ateliers, des activités basées sur des connaissances scientifiques qui fait باش يتعامل يخرج avec une compétence. قلت لي باش نبداو انا باش نعطيكم tous les ateliers mais chaque atelier est une pièce de puzzle. هي très bien. C'est un système d'éducation كامل اللي هو ادابتي للواقع نتاعنا التونسي avec des exemples tuniso-tunisiens اللي احنا عايشينهم في المنظومه التربويه التونسيه مع دي بارون توانسه مع موروثنا مع حضارتنا مع موروثنا اللي مستشرق وعندنا ديننا وعندنا موروثنا وعندنا عاداتنا وتقاليدنا واني اوسي اوفير على لوكسيدون عندنا معناها ثقافه بيان بارتيكولير. دونك سو سون 9 اتولي اللي باش نقدمهم توا اللي هما لي تكنيك دابرونتيساج اللي حكينا عليهم اليوم اللي هما نهاري. اما سالوني قالوا لي نهارين مش برشا قلت لهم نهارين اما شنو ترتاح عمرك كامل تاخذ لي زوتي. واو دونك تكنيك دابرونتيساج نهارين ونرتاح العمر الكل. العمر الكل ناكد لكم ترتاح ما عادش تعرف عندك عندهم امتحان ما عندهمش امتحان اقراو يوليو يقراو وحدهم شيخين على القرايه وكان لي تكنيك هذوك تعديهم لصغيرك اون فوا بور توت يولي في الموسيك يستعملهم لاهي بالبانتور يستعمل في البانتور يحب يتعلم ان انسترومون يتعلم وحده يحب يتعلم يتعلم وحده خاطر هما بيتهم نفس التقنيات. دونك هما هنا سؤالي ايمان اسكو انت استعملت التقنيات هذوما مع الاولاد مع بناتك مع لي كوتشي نتاعك؟ مع بناتي ومع بلان دو كليون يرحبوا لي على والديا ان شاء الله ربي يرحم والديك يعطيك الصحه. اكسترا اوردينير. دونك ما شاء الله ما نشكر بنيتي elles n'ont jamais été الاولانيين ولا مي باهيين في القرايه بالكدا ما تصورش. معناها ils jouent un instrument ou deux كل واحده elle joue 2-3 instruments يعملوا بارك الله عليهم يطيبوا يمسحوا يقضيوا ويحكوا. Et c'est ça l'épanouissement. Et il contribue à la vie. Donc, on a 2 jours technique d'apprentissage. Ou avant les 2 jours. Samedi, dimanche, le week-end j'ai. مش le week-end هذا نتاع غدوة. Donc les dates, سامحني خاطر فما شكون قاعد يسأل. Donc le 25 et le 26
septembre, باش نبداو ب2 jours les techniques d'apprentissage, sachant que فما عباد تنجم تبدا les 2 ateliers هذوما et ne sont pas obligés de terminer السبعه الاخرين. معناتها سي كيما قالت لكم ايمان بازل، تنجم تبدا وتركب مثلا عندك دو لا ديسپونيبيليتي تبدا بهذوما. داكور تبدا بهذوما. دونك يبداو هذوما الجمعه الجايه. sachant que toutes les dates, toutes les affiches, tous les ateliers, tu as sur la page MLM Academy, d'accord, très bien. Sur le site internet. Donc, les techniques d'apprentissage, c'est un atelier, donc, technique, qui tu crées le désir, etc. Comme un autre atelier qui est aussi intéressant, il y a les écrans, les jeux vidéo ou Internet et les activités parascolaires. Qui fait chez nous les écrans, وعالم les addictions aux jeux vidéo وكل شيء كيفاش انا نحط الحدود لولدي كيفاش ما يقعدش معناها يولي اديك مي ان ميم طون كيفاش ياخذ لو ميور من هالوتي ماجيك اللي هو انترنت من غير ما يتعدى للحاجات للابورت نتاع لي دونجي خاطر برشا لي دونجي في انترنت سكي نوز امين للاتيلي فما زاد الاتيلي ليستيم دو سوا لا كونفيونس ان سوا كيفاش تعطي لصغيرك l'estime de soi في بلاصتها ما يكونش نرجسي واروغون مضروب في روحه هكاك يخسر حياته المهنيه وحياته الشخصيه وحياته العمليه. داكور. زاد تيميد ما يعرفش كيفاش يدخل في العباد وما يعرفش يحكي كل شيء. كيفاش نعطيو ليستيم دو سوا الباهيه اللي تعطيه ايبانوي ويكون عنده تو لي تيب دانتيليجونس نتاعو يبداو مريقلين. داكور. L'amour et la bienveillance et la communication non violente اللي هو يعطي على الأمور على الحب على محبة صغارنا خاطر notre rôle premier en tant que parent اللي احنا ننساوه اللي هو المحبة et la bienveillance et la communication non violente أكثر منه باش نكون أنا معلم ولا أنا أستاذ مع صغيري. Le cinquième atelier la responsabilisation et l'autonomie كيفاش من اللي عمره عام تبدا تزرع فيه l'autonomie والcontribution في العائله. Très bien. numéro 6 les dangers. Les dangers اللي انا ما نسميهم كان هذوما فما لي دانجي اللي هو الدخان الكحول الدروغ et le sexe. اليوم صغارنا ياخذوا العمر المراهقه وهما ils n'ont aucune idée على المخاطر هذوما. خاطر قلنا لهم على كل شيء ليه ما تطلعش في الشجره، ليه ما تنقصش على الجريه، ليه ما تعملش ليه ولا كلمتين ما عادش يسمعها. الوغ في عمر نقولوا له ليه على حاجات ماهمش مخطرين. نورمالمون نوعيوه على الحكايات هذوما اللي هو التدخين ولا الكحول والدروغ باش يكون هو وقت المراهقه وقت اللي ما عادش يسمعني انا بالكل ويسمع كيف في صحابه يكون ديجا باش يجيبه هالمخاطر هذوما ويبدا عنده لا كونسيونس والوعي الكامل باش يختار يكون مدخن والا لا، باش يختار يتكيف سيجار وزطله والا لا، يكون عنده يكون كونسير. فما لاتولي نيميرو 7 اللي هو لو رابور دو لانفون افيك سون كور، علاقه الطفل بالجسد كيفاش هذا l'éducation sexuelle je suppose. فيه l'éducation sexuelle mais pas que ça على خاطر الصغير من اللي عمره صفر للي يولي راجل ولا اللي يولي امراه يصيروا برشا دي ترانسفورماسيون. مش كيف ما طفل عمره 7 سنين كيف ما عنيد كيف ما 12 سنه وقت اللي تصير هكا التغيرات هذيك برشا. امي تقول لك انا ما نحكيش معاه في الموضوع هذا، بويت تقول لك ما نحكيش معاه، هي تبدا مسكينه ضايعه ما تعرفش شنو صاير في بدنها. دونك صحيح بخلاف ليدوكاسيون سيكسويل اللي هي فيها برشا عائلات عايشين دي تابو بارابور ا برشا معناها حاجات بارابور ا ليدوكاسيون سيكسويل. وقت اللي انا جوتي مون انفون يبدا عنده فايق يعرف المخاطر يعرف لي ليميت دو سون كور يعرف كيفاش يتعامل مع الاخر والاخر يبدا بالوالدين نتاعو من بعد بخواته من بعد الخال والعم اكسيتيرا يكون يعرف شنو هو حدوده وشنو هو لي ليميت دو لوتر. Et c'est à nous d'apprendre à nos enfants comment poser ces limites. Très bien. السابع الثامن هذا الثامن لي السابع عندك الحق. سابع عندك الحق. L'éducation parentale donc en fonction de chaque étape de la vie معناها كيفاش الصغير كيخرج سلوكيات سلبيه
لازمك تعرف انت شنو هو الاحتياجات النفسيه نتاعو في المرحله العمريه هذيك باش تتعامل معها التعامل السليم. من بعد لو 9e atelier اللي هو لا جيستيون دو ستريس دي بارون اي دي انفون وي فاس aux examens. ما نجموش ما نحكيوش عليه، هذا موضوع مهم جدا. داكور. ما عندكمش فكره وقت لي زيكزامان كيفاش يجوني لي بارون في انا حاله وكيفاش يجوني لي زانفون في انا حاله من ستريس من الخوف من لا فوي بلانش. ما يعرفوش اليوم حتى حد قد ما نقريو صغارنا ما نعلموهمش كيفاش يتعاملوا مع الامتحان ومع ورقه نتاع الامتحان ومع وقت ومع المراجعه، خاطر مش كيفما لا بريباراسيون في وسط العام كيفما المراجعه. كيفما دونك تحب تقول لي اللي انت في الاتوليي هذايا تو بروبوز معناتها كومون سو كومبورتي مع ورقه الامتحان، معناتها سا اكزيست في الاتوليي هذايا؟ بيان سور انتر على خاطر ساعات صغير يدخل ماهوش مراجعه بالكدا، ما عملش في تكنيك تاع وما قراش كوم يفو، داخل نتاع دوز، عرفتها نتاع دوز نتاع 12 عرفت يجيب 6 ديجا هو مراجعه نتاع 12 وبالخوف يجيب 6. وموا نعطيه تقنيات كي يبدا داخل دوز يجيب 12 على القليله. En tout cas باش يربح en confiance خاطر il a fixé un objectif وصل له، حتى كان الاوبجيكتيف نتاعو 12 معناتها العبره انه حدد هدف وصل له. صحيح. دونك انت في الاتوليه هذايا تنجم تعلمني كيفاش نعلم صغيري يتعامل مع ورقه الامتحان وكي يبدا عنده هدف باش كيفاش ما يخافش، كيفاش ما يخافش لو بارون ما يخافش. خاطر انا يجيوني دي بارون عديوه غدوه بنتها باش تعدي البروفي ولا باش تعدي النوفيام ولا باش تعدي الباك وجهها ابيض الام. صحيح هكا يعمل. انا راهو فيهم مقشقشين قدام لي زيكول، انا راهو فيهم والبكي والوجه الاصفر والحاله الحليله. شنو هذا؟ دونك تو سا سو ترافاي. هالخوف هذا داكور. الخوف سي ان handicap. La peur c'est le plus grand handicap et il faut qu'on l'apprivoise. Le خوف, la peur doit être apprivoisée. Et dans cet atelier, on apprend comment apprivoiser cette peur, la dépasser avec l'acquisition de compétences, etc. وكيفاش نتعاملوا مع الامتحان ومع الكونكور. Très bien, bravo, bravo Imen. برافو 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 بالحق سي تري موتيفون. بروغرام ريش على الاخر. حسينا ذبيطه ونجيب كرتابتي ونجي نقرا. نحب نقول ميساج هي باش نجي باش نتعلم وباش نقرا اكيد خاطر جوني بوزوان. على خاطر نحب نقول الميساج هذا كي تري امبورطون للعباد اللي تسمع فينا. بربي بارطاجي لو لايف، خلي ننفعوا العباد وخلي العباد تبدا تفيق خاطر سي ان ترافاي مش يبدا بيريود لي زيكزامان راهو توا تبدا الخدمه من توا. Alors le message اللي حبيت نقوله ايمان وقت اللي دخلنا نقراو في البسيكوبيداغوجي انا واحده من الناس مش في بالي باش نتعلم دي زوتي لولادي pour comment améliorer ma relation avec mes enfants, comment avoir les outils, les moyens. اللي صدمني اني اكتشفت اني انا عندي دي بروبليم انا en tant que parent j'ai subi غلطات في l'éducation اللي قعدت نهز فيهم فوق ظهري tout au long de ma vie et inconsciemment on adopte le comportement الموروث اللي ورثناه على les parents نتاعنا. دونك كي دخلت نقرا ونتعلم نلقى روحي ديجا نتعلم كيفاش انا نربي روحي، كيفاش انا نتعامل مع ورقه الامتحان. اكيد باش نتعلم قبل ما نعلم ولادي كيفاش يتعامل مع ورقه الامتحان انت باش تعلمني انا en tant que parent. Donc c'est un travail اللي كوم انتوما لي بارون باش انت تنجح مع روحك، باش تنجم تتصالح مع روحك، باش تنجم تربح en confiance، باش انت عندك لي زوتي اي لي مويان اللي تنجم تستعملهم مع صغيرك. معناتها ce programme de coaching parental ça sera bénéfique non seulement pour nos enfants à moyen long terme nos enfants mais c'est à court terme معنا احنا. apparemment Imen a un problème de connexion, la vidéo est figée hein.
Donc, en attendant que Imen tarja معنا, c'est un appel. Aujourd'hui, on essaye de se rendre compte اللي راهو عندنا بذرة باش نسقيوها، عندنا صغيرات نوارات، علاش نظلموا فيهم وقت اللي قاعدين نعاملوا فيهم موروث ورثناه موجود في اللاوعي نتاعنا. كوكو إيمان غو. Donc, coaching parental, c'est un programme qui sera animé par Dr Imen Jeziri. Je tiens à te remercier énormément, Imen, pour ta générosité, pour tous les astuces pour ce programme riche. نقول الميساج ونعاود نقولوا انفستيسي على رواحكم وعلى صغيراتكم، خاطر هذيك من احلى لي انفستيسمون اللي تعملهم على روحك، وما تستنيش لين الفرصه تجيك لك انت امشي للفرصه هذيا. دونك ايمان تعرف اللي انا نامن بيك برشا، على خاطر جو سي تري بيان اللي انت اليوم ماكش باش تحضر عليا، نعرف اللي انت ماكش باش تجيني في الفورماسيون تحكي لي على حاجات تيوريك. Je suis certaine et je vais apprendre d'un exemple, l'expérience d'une maman d'enfant, épanouie, des personnes que tu coaches tout le temps, des résultats. Donc, ça ne peut être qu'une bonne adresse. Merci beaucoup. Je trouve comme les parents dans ce programme de coaching parental, ou un mot que tu veux dire voilà, avant de clôturer. Juste, je vais rebondir à l'arcade des ateliers. Les ateliers, là, on fait 1, 2, 3, 4. C'est un D'accord. On a des pièces de puzzle. Il y aura plusieurs sessions. Donc, la session, elle est marquée à la MLM Academy, marquée les dates. Mais une fois il fait les mêmes ateliers, plusieurs sessions, et qui m'accompagne dans nos enfants qui n'ont نلقاو صغارنا ايتانوي ونربحوا وقت للعائله ونربحوا وقت للبارتاج ونبداو فرحانين وheureux par rapport à nos enfants وربي يقدرهم الكل. ربي يوفقك إيمان، وإن شاء الله أنا aussi je serai إن شاء الله dans ce programme en tant qu'apprenante. On n'arrête pas d'apprendre. وعندكم un numéro qui est en train de défiler من l'OTA, c'est le contact de MLM Academy Labet qui sont intéressés par le coaching parental, par ce parcours qui m'a قلت لكم إيمان là vous n'êtes pas obligé de faire tout le parcours. تنجم تختار des ateliers تخدمهم ومن بعد نهار آخر تعمل investissement على روحك وتعاود تحضر d'autres ateliers, sachant que j'ai vu les tarifs sont à la portée de tout le monde, femme facilité de paiement. Le groupe est restreint, Imen, voilà, c'est ouvert à un grand nombre de personnes. Est-ce que c'est un groupe restreint? Oui, c'est maximum 15 personnes. D'accord, c'est ça? D'accord. Des travails de groupe, on va vraiment acquérir des compétences. On utilise des méthodes scientifiques, McCarthy, pour vraiment directement avec des prises de conscience applicables tout de suite. D'accord, très bien. Donc, des conférences, des ateliers pratiques, enfin, des exercices pratiques. Et les exercices, bien sûr. Oui, d'accord, très bien. Compétent. Bien sûr. D'accord. D'accord, très bien. Le numéro maktoub, l'OTA, il est en train de défiler, donc 58 533 588. بالنسبة للعباد اللي يحب يطلب pour se renseigner, نجموا تبعثوا des messages MLM Academy ويجاوبوكم avec tout le programme, les dates, les tarifs, ou enfin une facilité de paiement. Je pense que la vision est beaucoup plus large et l'objectif est beaucoup plus noble. واللي احنا on rêve انه وضعية بلادنا تتحسن، وضعية nos parents, nos enfants تتحسن، وضعية nos familles tunisiennes تتحسن pour une meilleure Tunisie. Sur ce, je te remercie encore une fois, Doctora Imen Jeziri. Je remercie toutes les personnes qui étaient avec nous ce soir et n'hésitez pas à partager le live avec l'Abed, il sera encore disponible à la page de MLM Academy. Inch'Allah نشوفوكم في فرص أخرى باش نتوحشوكم برشا de week-end مع بعضنا. Inch'Allah يجيو d'autres occasions. Sinon on se revoit dans le coaching parental. Merci beaucoup encore Imen, merci MLM Academy, merci pour tout le monde. Merci pour tout le monde d'avoir été présent. Très bien, très bientôt.
Au revoir, bonne soirée.